هذا ما بيعني إنه نحن ما بنقدر نكون فنانين وما بنقدر نكون نعبر عن ثقافتنا وعن الفن اللي عنا ببلادنا. هلا سمعت كثير من الجمهور بعد ما بخلص عروضي انه بيقولوا لي انت غيرت نظرتنا باللاجئين.